تشربي؟ مالك يا فلان؟ قاعد عامل كده ليه؟ واحد اهبل كده كده. واحد اهبل؟ ايه خد ماله؟ البقاع وكده اهو. خد منك ايه؟ خد البقاع اللعبه بتاعتي. خد اللعبة بتاعتك وجري؟ ايوه كده. طب تعالى تعال نشوف تعالى تعالى يا ابوي تعالى. خد اللعبة منك. طب وانت قاعد كده عبيط كده تسيبه ياخد اللعبة منك؟ ايه؟ اعمل ايه؟ تعالى شوفونا. تعالوا شوفون. تعالى يا ابني تعالى. لو شفته ما تتكلمش انت خالص، انا هكلم وين؟ ماشي ماشي؟ ماشي بدل ما يبقى خبطة اوديك فيه. ماشي. ايه؟ يا ابني عارف اهو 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 بيلعب. بس مالكش دعوة به انت، خليك انت على جنب. بتاعت الواد اللي معاي عيل غلبان. ايه هاته؟ عيل غلبان وما حلتوش الا بيلعب بيه. لا هو ما حلتوش الا هي. دي مالها دي؟ بقول لك العب. عايز يديك دي. ده مين؟ هذا ده شكلك انت هتروح بداهي. طب اديني دي دلوقتي. الواد اللي معايا ده اصله عيل غلبان. هذا تاني. هذا يا عم اسكت انت. يا حاج انت ابن حلال مصاب. ده انت زي العسل. ده انت حبيبي الروح بالروح. ده انا بحبك خالص. ده انا بشوفك في الغطان وفي البيت كل شويه. اديني البتاعه دي عشان فيها سم منقاط. لا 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 انت تضحك علي. ايه انت خلي دي. اديني دي. انا عايز موجز رجلي. ايه لا لا انا عايز دي. اديله دي. لا اله الا الله. لا اله الا الله. ده مش راضي يديك حاجه. يا حاج الواد زعلان. الواد زعلان. بقول لك ايه؟ ابعد بعيد عشان انا هنتشها واقف. الواد زعلان يا حاج. الواد ده غلبان. ادلي عليها دي. يا سنة ده بالشخ بتاع ابيض اهو. كخ فيها كخ. دي فيها كخ. لا لا بص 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 بص. لا بص بقى دي.